السلام عليكم، تحياتي لكم وتحياتي للجميع. غادي نخليكم تسمعوا هذا الفيديو ديال عبد اللطيف وهبي وشنو هي الجرأة اللي خلاته باش يخرج بهاد التصريحات في هذا الفيديو هذا. نخليكم تسمعوا وغادي نجاوبوا السي عبد اللطيف وهبي على هاد التصريحات ديالو. ولدي عنده جوج الاجازات وعنده في موريال، با لاباس عليه وخلص عليه وقرا في الخارج، با لاباس عليه وخلص عليه وقرا في الخارج. كيف سمعتوا معايا في الفيديو، وبغيت نقول له انا ما نقولش لك كيف قال لك حميد المهداوي بانك كون كنتي في شي دولة اخرى كون كان غيكون امر اخر، ولكن هنا كنتي على يقين وكنتي كتعرف ومتاكد بان هذه الحكومة ديال عزيز اخنوش فاشلة وما تقدرش تقود الحكم ولا تاخذ شي اجراءات ضدك ولا ضد اي واحد، انما حيت كنتي عارف بان هذه الحكومة ديال عزيز اخنوش كتصب في المصالح ديالها، المصالح الخاصة، يعني كل واحد كيدير اللي بغا ويصرح اللي بغا. ولو كنتي وزيرة العدل حقيقي ما كنتيش غادي تخرج بهاد التصريحات هذه. هنا طعنتي في التعليم المغربي بصفة عامة، قتلتيه، بينتي بانه ما كاينش التعليم، وانت وزير العدل، انت عندك واحد المكانة واحد المنصب اللي عالي وحساس. خوتي تبارك الله عليكم، تحياتي لكم.